السلام عليكم الخوت، جيتكم في بارتي الثاني ديال لا فونكسيون كوميرسيال غنشوفو فيها البروسيسوس داشا. يعني شنو هما لي زيتاب اللي كندوزو منهم باش كنشريو واحد السلعه من شي شركه اخرى. مزيان. اول حاجه ديفينيسيون و ديسكريبسيون دو بوزوان، يعني كيخصنا نعرفو شنو هما هاد الحوايج اللي حنا محتاجين نشريوهم. هادي الاولى. اي انفورماسيون على ديك الحاجه اللي ناويين نشريو حنايا. مزيان. ثاني حاجه كيخصنا نقلبو على لي فورنيسور اللي كيعطيو دي زوفر مزيانه وكنسيليكسيونيوهم. من بعد كندوزو ليطاب 3 اللي هي لونتربريز دوا شيرشي، يعني الشركه ديالنا ملي كتعرف شنو هما هاد الحوايج اللي بغات تشري ومني كتقلب على دي فورنيسور اللي كيعطيو دي زوفر مزيانين. كندوزو ليطاب 3 اللي هي ان الشركه كيخصها تقلب على فورنيسور اللي كيعطي كونتيتي معقوله، اللي كيبيع كونتيتي اللي حنا بغينا. ماشي نقول ليه بغينا مثلا 100 حبه يقول لي ما عندناش، بالثمن اللي هو مزيان، اللي كيحترم الوقت. انا نقول ليه بغينا السلعه في 20 فهاد الشهر يجيبها لينا في 20، ما يتعطلش علينا. واللي كيدير دي بون كونديسيون دو بايمون، يعني ماشي شي واحد اللي يحكر علينا يقول لي لا انا بغيت فلوسي بالاورو ولا بغيت فلوسي اسباس ولا. يعني يكفي اننا نخلصوه باش ما بغينا حنايا ونكونوا مرتاحين. واللي عنده سيرفيس ابري دفون، ملي كنقول سيرفيس ابري دفون يعني باغ اكزومبل سونتر دابيل. مثلا بغينا نشريو شي ماشين، شريناها ولقينا فيها شي مشكل، يعني ركبناها ما خدمتش لينا، ممكن اننا نتصلوا ليهم وهما يعاونونا. يعني ما يقولوش لينا صافي بعنا ليكم ما تعرفونا ما نعرفوكم، دبروا راسكم. من بعد ندوزو ليطاب 4 اللي هي باساسيون دو بون دو كوموند. Le bon de commande, شنو هو؟ bon de commande c'est un acte juridique qui s'engage le fournisseur de délivrer la marchandise dans une date prévue et s'engage le client de payer le fournisseur en contrepartie. يعني هو واحد العقد قانوني اللي كيلزم على الفورنيسور باش يوصل السلعة للكليان، وكي اوبليجي على الكليان باش يخلص الفورنيسور في المقابل. البون دو كوموند كيتدار من طرف الكليان، لان الكليان هو اللي باغي يشري، وكيتعطى للفورنيسور. الفورنيسور سوا كيسيني في داك البون دو كوموند وكيدير عليها كوبي وكيصيفطها كيرجعها للكليان. ملي كترجع للكليان مسينيه، هذاك بحد ذاته ما كيتسماش بون دو كوموند، كيتسمى اكوزي داكسبتاسيون. يعني بحال كيقول لداك الكليان بلي راني وافقت على هاد الكوموند ديالك. او لا، ممكن ان الفورنيسور يدير واحد لاكوزي داكسبتاسيون، يعني ماشي بالضروره يرجع ليه البون دو كوموند مسينيه، يكفي انه يقاد واحد لو بون داكسبتاسيون كتبت باللي راه هذاك الفورنيسور قبل ديك الكوموند وراه يوجدها ليه في لادات، كيكون مونسيوني فيها كاع لي زيليمون نيسيسير، كيسيني فيها وكيصيفطها للكليان باش حتى الكليان كيعرف بلي هذاك الفورنيسور راه قبل ووافق على الكوموند ديالو. كتجي ليطاب الخامسه هي سويفي دو لو كوموند اي كونترول دو ريسيبسيون، انك تتابع الكوموند ديال كل مره كتبقى تتصل واش زعما قربتوا توجدوا لي الكوموند الى اخره، بحال كتفكرهم. ندوزو ليطاب 6 اللي هي سيرفيونس دو ديلي دو ليفريزون. لو كليون دو فير ان رولانس. الرولانس هو ريكلاماسيون دو كوموند او كا دو روتار دو ليفريزون. في حالة ميلاد الفورنيسور قلنا ليه بغينا السلعة في 20 في الشهر، وصل 20 في الشهر ما درش لينا الليفريزون، ما جابش لينا السلعة، كنديرو واحد الريكلاماسيون، كنريكلاميو بلي راه السلعة ما وصلتناش. هذيك الريكلاماسيون كتسمى الغولونس. مزيان. ليطاب 7 هي ملي كنتوصلو بالسلعة ديالنا. ملي كنتوصلو بالسلعة ديالنا الفورنيسور كيصيفط لنا جوج ديال الوراق، كيصيفط لنا البون دو ليفريزون وكيصيفط لنا لا فاكتور، كيسيني فيهم الكليان. كوبي كتبقى عند لو كليون، كوبي كترجع للفورنيسور. مزيان. ومني كنتوصلوا بالسلعه ديالنا كيخصنا نديرو جوج ديال الحوايج اللي هي الفيريفيكاسيون، كيخصنا نفيريفيو. كاينين جوج ديال الانواع ديال الفيريفيكاسيون، فيريفيكاسيون كونتيتاتيف و كاليتاتيف. ملي كنقول كونتيتاتيف كنهضر على الكونتيتي، يعني مثلا انا طلبت الفورنيسور 100 حبه، كنشوف واش هذاك الفورنيسور فريمون جاب لي 100 حبه اولا جاب لي شي حاجه ناقصه، مثلا 90 حبه 95. هذه الاولى.
و كاليتاتيف هي اننا باردون هنايا كتبت في لي دو كونتيتاتيف راه غير فوت دو فراب كونتيتاتيف اي كاليتاتيف. الله يجازيكم بصحوه، اسمها ما فيها اللي يعاود كلشي زيرو داكشي علاش عكس. المهم ما علينا، كونتيتاتيف و كاليتاتيف. من ناحيه الكاليتاتيف كنفيريفيو لا كاليتي ديال ديك المارشونديز، واش دو بون كاليتي، مثلا واش ما كاينش شي حاجه تهرسات ولا شي حاجه اللي مثلا طلبنا شي بيسي في الاحمر صيفطوا لينا هو في الكري، فهمتوني؟ في حالة ما الا لقيت شي حاجه ماشي تلهيه كنتصل بالفورنيسور سور بلاص، كنقول ليه فلان راه واحد السلعه صيفطتيها ليا سوا مهرسه سوا ماشي هي اللي طلبت ليك، ما كيهمش. الفورنيسور في هاد لوكا كيكون عنده جوج ديال الاحتمالات، اما كيقول لك رجع ليا السلعه اللي ماشي حتى تماك نعاود نبدلها ليك، اما كيعطيك تخفيضات. هذاك التخفيض كيتسمى الغابي، لان في لي ريدكسيون كوميرسيال كاين الغوميز الغابي ريستوران، كل واحد لاش كيصلح. الغوميز ملي كنشريو كونتيتي كبيره، الغابي ملي كيكون شي مشكل في الماتير بروميير ولا المارشونديز اللي حنا شرينا. والغيستورون كما قلت لك كيتعطى للكليان اللي حقق معنا اكبر شيفر دافير في العام كامل. ملي كنساليو الكونترول ديال المارشونديز ديال السلعه اللي شرينا، كندوزو للكونترول ديال لي فاكتور، كنشوفوا الفاكتور واش المونطون اللي حنا اتفقنا عليه هو اللي حاط ليا او زاد عليا شي حاجه، وكنشوف الكونتيتي اللي انا طلبت منه واش هي اللي كاينه في لا فاكتور او لا نقص او زاد شي حاجه. المهم كنفيريفي الفاكتور من ناحيه الكونتيتي والبري يونيتير، واش حنا مثلا اتفقنا على 20 درهم الحبه وحسب لي 30 درهم. والنت ابي يعني شحال خصني نخلص انا، يعني اتفقنا في الطوطال نخلصو 100,000، هو داير لي مثلا 120,000 ولا شي حاجه بحال هكا. دابا ندوزو لي ميثود او تيب دو فون، يعني انواع البيع. كاين فوند فورين. فوند فورين سي لو فون سور لو مارشي، هو انك تبيع في السوق، كتدي السلعه ديك السوق كتبيعها. Vente en libre service, c'est le vente dans le client peut librement choisir le produit sans l'intervention du vendeur, par exemple le supermarché. Vente en libre service راه باين من السميه libre service، بحال الشكل ديال لي سوبرمارشي مرجان كارفور. كتدخل نتا كتمشي كتعزل البرودوي اللي انت بغيتي، ما كاينش اللي يهضر معاك ولا يقول لك علاش خديتيه، ما كاينش اللي يهضر معاك. وكاين فوند اون ليبر شوا، هنايا ليبر شوا انك عندك الحريه انك تختار البرودوي اللي بغيتي، ولكن ما عندكش الحق تقيسو حتى تشاور مع المولشي مع الفوندور. قالك permet au client de choisir le produit mais n'a pas le droit de le toucher sans faire l'appel au vendeur. بحال اللي كيبيعوا التليفونات، كتشوف شي تليفون عجبك في فيترينا ما كتقيسوش، انت اللي كتقول لي واش ممكن تجي تحل لي الفيترينا نشوف هذا التليفون هذا، كيجي كيحلك الفيترينا كيجبد التليفون كيعطيه لك كتقلبو. هذا كيتسمى فونت اون ليبر شوا. اولا مثلا الحوانت ملي كتمشي عنده كتقول لي عطيني هاد بيمو هذا اللي هنا، كتكونش عارف سميتو كتشير ليه بصبعك، هو كيعطيه لك. يعني ليسونسيال انك ما عندكش الحق تقيس البرودوي حتى تعلم مولاه. وعندنا فونت اون كوريسبوندونس، سي لو فون بار كاتالوج بوبلي بوستاج الميلين. اغلبيه فون اون كوريسبوندونس كيكون اما فونت اون لين اي كوميرس يعني اون لين، او لا بار كاتالوج بحال اوريفلام فوريفر، يعني انت كتشوف كاتالوج كتعزل اللي بغيتي عاد كتشري. وهادو هما لي تيب اللي كاينين، وهذا الشيء اللي كاين في البارتي 2. مي عندنا في البارتي 3 ان شاء الله الا بقينا حيين. ما تنساوش تضغطوا على زر سبسكرايب وزر الجرس باش تتوصلوا بالجديد، وكذلك ما تنساوش تزوروا الموقع ديالنا اللي هو www.bkeconomy.blogspot.com، كذلك الباج ديالنا فيسبوك بيكا ايكو 93، وكذلك جوجل بلس بيكا ايكو. وبهذا نكونوا سالين الفيديو ديالنا في حلقة قادمة ان شاء الله.